سلام عليكم. السلام عليكم السلام ورحمة الله. حياك الله سماحة السيد علي الطبطبائي الحكيم. أهلا ومرحبا مولانا، حياكم حياك الله الله. سيدنا. أنا من مصر موالي، وأحببنا نسلم عليكم. أهل مصر يحبون أه الموالين. الله يحفظكم، تقبل الله أعمالكم، الله آمين يسلمكم إن آمين. شاء الله. أنا سعيد يا سيد علي الطبطبائي أني أتحدث مع السيد أه الطبطبائي. الله يسلمكم، الله يحفظكم إن شاء الله، ونحن كذلك. حياك الله. بشرونا عنكم يا سيد طبطبائي. إن شاء الله إن شاء الله. أنتم شنو ما جايين للعراق؟ لا والله ما جينا العراق، والله لو جينا العراق ممكن شاورما، يعني نحن نحب آل البيت كثيرا. اللهم صل على الله فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع الله فيها. يتقبل أعمالكم، آمين آمين. الله يحفظكم إن حي. شاء الله. والله كان عندي استفسار إن كان وقتكم يسمح في نصف دقيقة. خدمتكم. حياك الله. عندنا أبناء العامة، واحد اسمه رامي عيسى، وأبناء العامة عندنا في مصر يسألون ويقولون لنا ماذا قدم المراجع للأمة، فكيف نرد عليهم على أبناء العامة؟ لأني لا أقلد السيد السيستاني. بل فماذا أرد عليهم؟ يقولون ماذا قدم المراجع نواب الإمام سلام الله على الإمام، ماذا قدموا للأمة؟ إن شاء الله أتواصل وياكم، أكتب لا لكم. دلوقتي معلش، دلوقتي اعطيني أي حاجة كده. يلا أي حاجة كده، أكنك أنت سمحت شيخ عندك دليفري وبتجيب أي حاجة. يلا بالله عليك بقى، ماذا قدم المراجع للأمة؟ بالنتيجة المراجع قدموا أنه حافظوا على الحكم الشرعي طيلة 1400 سنة. هم حافظوا على الحكم الشيعي؟ الحكم الشرعي، اه. الحلال والحرام والمستحب والمكروه. هيرد عليك الإخبارية يقول لك ما في حاجة اسمها مراجع، والتقليد هذه بدعة وصلوها للتكفير، ويقولون إن ما في شيء اسمه المراجع. فماذا سترد على الإخبارية؟ إخبارية ما عندهم مراجع، لا إخبارية ما عندهم مراجع. لا يرون بالتقليد، ويرون أن التقليد هذا ووضع الرأي. يعني مثلا لو الإخباري قال لك كيف حافظ المراجع بعلم الأصول وعلم الحديث على الحلال والحرام، هل آل البيت أمرونا بالحفاظ على علم الحديث؟ هنرد عليهم نقول لهم إيش يا سماحة السيد؟ كيف لم يأمرونا بالحفاظ على الحديث؟ يعني كم رواية عندنا في اقرأوا الحديث وتواصوا بالحديث. لا، في علم الحديث أقصد علم الرجال التصحيح والتضعيف. بالنتيجة قضايا تخصصات علمية، هذا طول الفترة وطول المدة. لا يا سيد علي، علم الحديث ذبح روايات آل البيت، علم الحديث ذبح روايات آل البيت. لا لم يذبح، شنو ذبح؟ هم الإخبارية يقولون ذلك يا سماحة السيد علي الطبطبائي، يقولون أن علم الحديث ذبح آل البيت، ذبح روايات آل البيت، فوضعوا علم الحديث تحت الأصول. حتى كتاب ابن الغدائري ضعيف، كتاب رجال الكشي، حتى الخوئي ما تكلم في علم الحديث في سلسلته وأتى بأشياء يتعجب منها العاقل يا سماحة السيد علي الطبطبائي. أنا لست إخباري والله، ده أنا بقول لك بنقل لك. لا ما يهم، فليكن إخباري، وجهة نظر، هسه ماكو مشكلة، كل من عنده وجهة نظر. بالأخير أن الروايات الموجودة عندنا من تراث أهل البيت عليهم السلام لا يمكن الجزم بصحتها جميعا، وصدورها من المعصومين هذا غير ممكن. طب كان الأئمة المعصومين قالوا لنا بأي علم بدل ما نذهب لأهل السنة لأبناء العامة نأخذ منهم علم الأصول وعلم الحديث؟ لا ما له علاقة أبناء العامة، ليش نأخذ من أبناء العامة؟ ما هو الزنديق حسن اللي اسمه ده عبد الحليم الغزي أتى بالأخبار الدالة الواضحة أن أول من تحدث في علم الأصول هم أهل السنة، وقال على يوسف صاحب أبو حنيفة، وأول من تحدث عن علم الحديث هم أهل السنة، وأتى بالأدلة التي تثبت أننا أخذنا منهم هذه العلوم. أقول فليكن أخذنا منهم. طب ليش يا شيخ بقى يا سماحة السيد علي الطبطبائي ناخذ من أبناء العامة وإحنا عندنا 12 إمام؟ مش مكفينا 12 إمام نروح ناخذ من أبناء العامة كيف؟ في إمام إحنا مو حاضرين، مو في أيامهم، خب شو نسوي؟ بالنتيجة طول الفترة بيننا وبين المعصوم توجب خفاء القرائن، توجب خفاء العلوم، بالنتيجة نحتاج أدوات لمعرفة الحكم الشرعي. الله الكلام ده جميل قوي يا سيد علي الطبطبائي، الكلام ده جميل قوي. قلت لي في أشياء اختفت من العلوم ما بيننا وبين الإمام 1200 عام، ده رقم واحد. ورقم اثنين قلت لي في الأول أن المراجع حافظوا على الحلال والحرام، صح؟ شلون؟
المراجع حافظوا على الحلال والحرام منذ 1400 عام. تمام. الله أكبر. وهذه تنقض وتدمر عقيدة الأئمة الاثني عشر، إذ إن الأئمة عندكم لم يحافظوا على الحلال والحرام. تأمروننا نحن أهل السنة والجماعة أن نتبع الأئمة. طب كيف حافظ الأئمة على الحلال والحرام؟ ما حافظوش، ده المراجع اللي جم وحافظوا. فدور المراجع في الأمة أصبح عندكم أهم من دور الأئمة الاثني عشر، والذي قدمه المراجع منذ 1200 عام لم يقدمه إمامك الثاني عشر، وهذا ينقض عقيدة تنصيب 12 إمامة والقول بعصمتهم. ياك الله سيد طباطبائي. أنت تريد أن تتكلم أم تريد أن تسمع؟ هو أنا كل ما أسألكم ما عندكمش إلا كلمة حياك الله. أسمعك تفضل سيد علي. أنا السيد حيدر. تمام. حياك. أقول بأنه المراجع حفظوا الحكم الشرعي وأوصلوه لنا نتيجة غياب المعصوم. مصيبة. مو في زمن المعصوم. في زمن المعصوم أمين الله على وحيه هو الإمام المعصوم. ما في زمن المعصوم، يعني احنا الآن لسنا في زمن في إمام. عرفتم؟ يعني الإمام ليس له فائدة يا سماحة سيد علي الطباطبائي. فهم جم نابوا مكان الإمام وحافظوا على الحلال والحرام. يعني لو ما فيش مراجع كان ضاع الدين. عرفتم إن ما في حاجة اسمها لابد من تنصيب 12 إماما. النبي يبلغ أمته، لكن الأئمة يهربون ويختبئون. لا يا سماحة السيد علي. لم يختبئوا. امال وين الإمام؟ وين الإمام؟ الإمام الثاني عشر لو كل الأئمة موجودين، بس الإمام الغائب، بس الإمام الثاني عشر. طب ما هو الإمام غايب بقاله 1200 سنة، والأئمة تواجدوا في 200 عام ولم يقدموا شيء إلا التقية. وعلي رضي الله عنه لم يحكم إلا 5 سنوات، والحسن رضي الله عنه 6 أشهر، ولم يحكم أي إمام من الأئمة، وكان بيستخدموا التقية وبيكتموا الدين. قلنا لا، هيجي الإمام الثاني عشر هو اللي هيظبط التظابيط ويعمل العمايل. جه أم غايب هو كمان بقاله 1200 عام. حجة بين الحلال والحرام. كل إمام في زمنه يبين الحلال والحرام. طيب هل بين إمامك الثاني عشر الحلال والحرام؟ الإمام الثاني عشر غائب. الله أكبر. الإمام الثاني عشر لم يبين الحلال والحرام، والذي بين الحلال والحرام هم المراجع. إذن المراجع فعلوا ما لم يفعله الإمام. والله سبحانه وتعالى قال لنا في القرآن: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. فكده إمامك ملعون، لأن عنده ما بين الله تبارك وتعالى، وعنده علوم آل البيت، وتركهم للسيستاني. والمراجع هم الذين يقدمون يا سيد علي الطباطبائي. موضوع الغيبة موضوع مسلم عند العلماء جميعا، عند المسلمين جميعا. لا، مش عند المسلمين. حتى السيد كمال الحيدري أنكر الغيبة، السرخي أنكر الغيبة، كثير من المراجع العقلاء قالوا أصلا ما في إمام اتولد، كيف اتولد وكيف غاب، ما فائدة غيبة إمامك، ما هي المهام التي يفعلها إمامك في عصر الغيبة. ما فيش إجابات على هذه الأسئلة. هرب، والله هرب وسكر. شفتم سادات كبار، سادات الشيعة. خلينا نجيب صورته بس قبل ما يهرب المعمم ده تاني، السيد علي الطباطبائي دوت، وخلينا نتصل عليه تاني. ايه يا سيد علي الطباطبائي، تنفع تزعل يا طباطبائي وتسيبنا؟ خلينا نجيبه التاني، طباطبائي الحكيم. بيكنسل عليه. علمتم يا عقلاء الشيعة أن مراجعكم الآن أفضل من أئمتكم. المراجع قدموا الحلال والحرام، والأئمة من قبل استخدموا التقية، والإمام الأخير لا استخدم التقية ولا بين الحلال والحرام. يعني ما فائدة الأئمة؟ استخدموا التقية وباب الكتمان كما بينت لكم أكثر من مرة في كتاب الكافي. فالأئمة استخدموا التقية، والإمام الثاني عشر هرب وترككم، لا استخدم تقية ولا جاب المهلبية ولا بين لكم أي حكم من الأحكام، وترككم للمراجع. فمن أجل ذلك أيها الأكارم، قلوب هؤلاء الشيعة ترجع على المرجع. خد فلوس المرجع، افتالوا بامتهان المتعة للنساء، أفسد المجتمع الشيعي بسبب فتاويه الضالة هذا المرجع، سواء أي مرجع من مراجع الشيعة. كان معكم شيخ الشيعة المسمى علي الطباطبائي الحكيم.